السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم جميعا مرة أخرى في فيديو جديد في تعلم التصميم الميكانيكي باستخدام برنامج سوليد ووركس. طبعا في هذا الفيديو سنتعلم تجميع المنظومة الخاصة بالعجلة كاستر ويل. طبعا في الفيديو ده حتى حنتعلموا تجميع الأجزاء الميكانيكية المصممة. طبعا في الفيديوهات سابقة تعلمنا رسم الجزء فقط ولكن بدون التجميع، وفي الفيديوهات الأخيرة تعلمنا كيف نصمم الجزء وبعدين نجمع المجموعة الأجزاء دي كلها في منظومة واحدة متحركة. طبعا المنظومة اللي عندنا في الفيديو ده حتتكون من 7 أجزاء، من القاعدة والسبورت الداعم للعجلة والبوش والعجلة والعمود والبولت والنت. نبدأ أولا برسم القاعدة. القاعدة طبعا نقدر نرسمها بالمستوى الرأسي أو المستوى الأمامي، لكن حنفضل استخدام الرسم الأمامي لأنه أقل تفاصيل وأقل خطوات في الرسم. فنبدأ أولا برسم الجزء الأول هو الخاص بالبيس. نفتح البرنامج سوليد ووركس، نختار بارت، بعدها نختار بلان وايت، نختار الفرونت بلين. نبدأ برسم الشكل. الشكل طبعا هو عبارة عن شكل مستطيل، نختار لاين يعني عادي، نتحرك بهذا الشكل. هذا سكتش مبدئيا. بعد نحدد الأبعاد. الطول الكلي 136 والعرض كم؟ معلش، الطول الكلي 136. حنصفوها طبعا مسافة 136. بعدها حنصف المسافة 136 تقسيم 2. اوكي، بعدها نبدأ نقيس مسافة الأخرى. المسافة هذه 44 و24. اوكي، المسافة هذه 44. المسافة هذه 24. بعدها المسافة دي كم؟ حتى هي نفس الشيء 44. والجزء هذا أيضا حيكون 24. أوكي تمام. بعدها عندي الجزء العلوي، المسافة اللي من فوق 60 بالكامل، 48 من الداخل. يعني كيف ما أنا قلنا 48 من الداخل و60 من الأعلى. هذا بالكامل 60. طبعا النص كم؟ حيكون 30 يعني عشان يكون الشكل متناصف. اوكي بالشكل هذا 30. والسمك هذا حيكون 12. السمك حيكون 12 و4. السمك الكلي 16. طبعا هذا حيكون 12. هذا حيكون 4 ملي. اوكي، بعدها ندير كولينير بين الخط ده والخط ده. كولينير يعني نقول على نفس الخط. اوكي بالشكل هذا. المسافة هذه حتى هي نقدر نحددها تقريبيا. هذه طبعا مش موضوع البعد بتاعها، لكن نديره تقريبيا 6. المسافة هذه مسافة تقريبا 6. اوكي، هيك الشكل عندي انتهى. بعدها بتشوف في تفاصيل اخرى. تمام.
ندير اكسترود بمسافة 82. اكسترود مسافة 82. مثلا نختار الاكسترود عندي في الميد بلين مسافة 82 هذا الشكل. بعدها نضغط من الأعلى، نفتح سكتش السطح العلوي. بعدها نبدأ برسم الدوائر. أول شيء ندير الحواف الأربع حنكسرها أول شيء. أفضل شيء هو نكسر الحواف، ندير خروج من السكتش. بعدها نكسر الحواف هذنا أولا، حندير لها فلت، حتسهل علي طبعا حتى في تحديد المراكز الخاصة بالفلت. بعدها ندير الثقوب، فلت بمقدار 10، بمقدار 12، مقدار 12 ملي. اوكي بهذا الشكل. بعدها مباشرة نضغط على السطح العلوي، نفتح سكتش. لما مجرد اني بندير الثقوب اللي في الحواف دي، فمجرد اني نضغط على الحافة يتحدد لي المركز فيسهل علي. اوكي دائرة واحدة القطر متاعها كم؟ 12 في المركز. لو جيت تشوف هنا المسافة من هنا 12، اوكي، والمسافة هذه ايضا 12، فانا جيت في المركز متاع الفلت، يعني خلاص تمام. بعدها حندير ثقب اكسترود كت، نخليه بلايند، خليه الدايركشن واحد اب تو نكست. هذا الشكل صحيح. بعدها حندير طبعا توزيع خطي، اختار لينير باتن، نحدد دايركشن 1 مثلا على سبيل المثال. هذا الدايركشن 1، هذا الاتجاه. عندي كم ثقب؟ 2 فقط. المسافة بيناتهن 112، واللي أسفل مسافة 58. اوكي هذه في الإكس دايركشن 112، والرأسيا 2 مسافة 58. دايركشن 2 نحدده بهذا الشكل، والمسافة 58. بعد تحدد الجزء اللي تبدل تكرار خطي. العدد 2 فقط، العدد تكرر هنا معلش، العدد 2 والمسافة 112. اوكي هذا الشكل. اوكي هيك وزعنا الثقوب. تقدر طبعا الثقوب هنا تثقبهم باستخدام الهول ويزرد حتى، وعادي يعني تقدر تثقب به. هذا القطعة الأولى الخاصة بالبيس. نحفظ الجزء هذا عشان نختار له مثلا ماتيريال أو لون معين. هذا البيس، نحفظ الجزء، نفتح ملف جديد على سطح المكتب. معلش، سطح المكتب. نفتح ملف جديد نسميه الكاستر ويل. اوكي ندخل داخل الملف ونسميه الجزء البيس. هذا أول جزء. بعدها ننتقل مباشرة للجزء الثاني. نفتح البرنامج مرة أخرى، نختار بارت. بعدها كالعادة يعني بلان وايت باك جراوند. بدنا نمشي للقطعة الثانية اللي هي الأكسيال سبورت، اللي هي الداعمة والحاملة العجلة، يعني اللي حنثبت فيها العمود وحنثبت فيها العجلة. نبدأ طبعا نقدر نرسم القطعة دي في الأمامي، هذا المستوى الأمامي، هذا المستوى الرأسي. نبدأ في الرسم الأمامي. ليش؟ لأن فيه أكثر تفاصيل.
اوكي، نبدأ بالرسم. نختار المستوى الأمامي فرونت بلين ونبدأ بالرسم. نرسم الشكل الصفيحة. أول شيء حندير لها اكسترود مسافة 38. حنرسم العصبة دي. نختار مثلا لاين، الشكل. رسمنا البيس. اوكي، مسافة 88 والسمك 10. السمك 10. المسافة هذه حتى هي 82 تقسيم 2. بعدها نبدأ برسم هنرسم اكسس ممكن يساعدنا، يعني vertical axis. بعدها حنرسم دوائر، دائرتين، دائرة قطر 22، دائرة قطر 38. الاكسس ده حاليا مفيش. ندير علاقة بين نقطة الأوريجين والمركز الدوائر. هنديرها فيرتيكال. بعدها هنحدد الأبعاد 22. الدائرة الخارجية 38. اوكي، بعدها نوصل الخطوط. والمسافة 48، مسافة المراكز 48. بعدها نوصل الخطوط، ناخذ خط نوصله من هنا ونوصله لهنا. طبعا ضروري تكون علاقة تانجنت. هذا الخط الأول نديره علاقة بينه وبين المنحنى الخارجي، يكون تانجنت. بعد الجزء الآخر حتى هو حنديره له ميرور. حندير ميرور انتيتيس لهذا الجزء حول هذا الجزء، حول هذا الخط. اوكي، اوفر ديفايند. خلاص مثلا نحذف واحد منه بس. هيك تمام الرسمة بتاعنا. تمام. بعدها نرسم، حندير اكسترود. الاكسترود هنا حنكون حريص شوية لأن عندي 3 أجزاء. فالجزء هذا الدائرة دي حنخليها طبعا. ليش؟ لأن في جزئية منها حتبرز من الجانب الآخر، فمش حنحذفها هذه، يعني مش حنحذفها، فحنخليها جسم كامل. نبدأ بالاكسترود. الاكسترود الأول للقاعدة دي، قاعدة السبورت. نخلو الدايركشن متاعها مثلا بهذا الاتجاه. كي نخلي القاعدة دي اتجاهها للأمام مسافة 38. مسافة 38 في هذا الاتجاه. اوكي، بعدها هندير اكسترود آخر لي مسافة 10. طبعا العصب سمكة 10. اوكي، بعد حندير اكسترود آخر لي استوانا. طبعا حنفعل 2 دايركشن هنا. دايركشن 1 حتكون مسافة نفس الشيء، مسافة 10. دايركشن 2 مسافة حتكون 2 ملي فقط، يعني حتكون بارزة من الجانب الآخر مقدار كم؟ 2 ملي بهذا الشكل.
اوكي، هيك الرسمة الصحيحة عندي. فعندي من جهة بارزة 2 ملي ومن جانب آخر يعني مساوية بهذا الشكل. بعدها حنرسم على التوب فيو، نفتح سكتش على السطح ده، وحندير فلت بمقدار 12 والثقب بمقدار 12. فنعاود نفس الفكرة يعني اللي درناها من بدري، ندير فلت للحوافة دي أول شيء، فلت بمقدار 12. بعدين في مراكز الفلت، في المراكز بتاع الفلت نرسم ثقوب. هذا المركز بتاع الفلت نرسم اوكي. بعدها مثلا نحدد القطر 12. طبعا الدائرة الأخرى نقدر ندير بيناتها علاقة، نضغط على الدائرة هذه، بعدين نضغط كنترول ونحدد الدائرة هذه، ندير ايكوال، فيقول نفس الشيء، يعني تغير وحدة الثانية تتغير معها مباشرة. 12 تمام. بعدين ندير اكسترود كت up to next. اوكي، هذا الاكسيال سبورت. نحدد ماتيريال معين لهذه القطعة، تكون براس. هذا الاكسيال سبورت، نحفظ الجزء هذا نسميه الاكسيال سبورت. بعدها ندخل للقطعة الثالثة اللي هي الويل. نبدأ برسم العجلة. العجلة كما موضح أمامكم، يعني هي لو بنرسمها في الأمامي يعني حنلفها الشكل ده، هنلتف الأمام. فنرسم على الأمامي، هنرسم على الأمامي الشكل بتاعي، نرسم نصف شكل طبعا. تمام. حنستخدم أمر ريفولت. طبعا تقدر ترسمها العجلة باستخدام أمر الاكسترود، ولكن حتركز طبعا، يحتاج منك شوي تركيز بس في لما تستخدم أمر الاكسترود. ناخذ الأكسس، بعدها نبدأ نرسم نصف شكل، ناخذ لاين تحرك بهذا الشكل، نرسم عصف المنتصف. هذا مبدئيا. بعدها نحدد الأبعاد، نبدأ نحدد الأبعاد. نبدأ في الأقطار أول شيء. مثلا القطر الداخلي ده 38 و22 و100 عندي 22 هذا 22 وهذا 38 والخارجي 100. اوكي. بالنسبة للمسافة هذه، المسافة هذه حتكون 3 ملي. تكون 3 ملي. حندير كولينير بين الخط ده والخط ده، علاقة بين الكولينير عشان نقول على نفس الخط. وبعدها حندير كولينير بين الخط ده والخط ده. اوكي. بعدها المسافات العرضية تمام. تو المسافات الأبعاد الجانبية 15 15 و10. المسافة دي كلها 40. اوكي. بعدها نصف
40 تقسيم 2 عشان يكون الشكل في المنتصف، يعني يساعدني الأمور هذه، يساعدني خاصة في الأمور التجميع يعني. المسافة هذه حتكون 15، المسافة هذه حتكون 15 أيضا. وسمك العصب 10. هذا خلاص انحصر يعني بين مسافتين. فنفس الشيء تو نقدر ندير كولينير بين هذا وهذا، عشان نقول على نفس الشيء. بعدها ندير كولينير بين الخط هذا والخط هذا، يعني ما فيش داعي نقدر نحدد كل واحد ليه بعده، يعني ياخذ مني وقت، فنختصر عليه راح بالشكل هذا. بعدين في فلت، نقدر ان الفلت هذا نستغله من توا، يعني نقدر ندير فلت من هنا وفلت من هنا حتى يساعدني ايه، ندير فلت داخلي بمقدار 3 ملي، بعدين ندير ريفولف مرة واحدة، هيك اسهل لي. يعني حنطبق فلت من الحواف الداخلية دي مقدار 3 ملي من الحافة الداخلية هنا، وأعمل الحافة هذه أيضا. أوكي، أعتقد ما عنديش أي فلت آخر. تو نراجع الشكل، يعني مفيش، خلاص بعدها مباشرة نطبق أمر الريفولف لهذه الشكل. هذه العجلة الويل، نختار لها مثلا ماتيريال تكون مثلا مطاطية، اختار لها ربر، شوف مادة السوليد أو الفايبر. ربر، اختار مثلا، اخترت النوع هذا، مش مشكلة، المهم وضحوا الفكرة يعني. بعدين نحفظ ويل، بعدها ننتقل مباشرة للجزء الرابع. نبدأ برسم الأكسيال، العمود المحوري، وبعدها حنرسم البوش. هاي توكلوا على الله، نبدأ برسم الأكسيال. حنرسم مثلا الأكسيال حتى هو مثلا في الفرونت بلين. حنرسم أول شيء حنختار سنتر لاين، لأننا حنستخدم أمر ريفولف طبعا. نبدأ ناخذ لاين، نتحرك بهذا الشكل. كملوا الشكل عشان ما يختار بالكامل. بعدها نبدأ بقياس الأبعاد 40 و20 و20، والأقطار 22 و16، 22 و16. إذن هذه 22 16 تقسيم 2، وهذه 22 تقسيم 2. أعتقد هيك مسافات الأقطار 22 و16. لا، 22، هذه البوش، معلش هذه البوش 22 و16. 22 و16، وعندي شانفر طبعا من الجهتين هذين، 22 و16 بهذا الشكل. والطول الكلي حيكون كم؟ 80. الجزء هذا 40، وهذا 20. الجزء هذا حتى هو 20. إذن المسافة الكلية 80.
لأن حتكون دي 40 عشان يكون الشكل متنصف. حندير كولينير بين الخط ده والخط ده عشان يولون على نفس المستوى. كولينير هذا الشكل. كيك الشكل بتاعي انتهي مباشرة. ندير فيلت شانفر فقط بمقدار 2 ملي. نختار شانفر مقدار 2 ملي. حنختار الانجل ديستنس. حنحدد الحافة هذه وأيضا الحافة هذه عشان نختصر عليه روحي شغل. بعدها تقريبا نكي الشكل تمام. حندير ريفولف القطعة هذه. هذا بالنسبة للأكسيل العمود المحوري، ما عنديش فيه أي ثقوب أخرى أو شيء. بعدين مثلا نختار له ماتيريال معين. نختار المثل نيكل. أوكي هذا الأكسيل. نحفظ هذا طبعا الأكسيل المحور الرأسي. أوكي. بعدها ننتقل للجزء اللي بعده البوش، اللي هي طبعا القطعة هذه عبارة عن قطعة يتم تثبيت بها العمود داخل الأكسيل سبورت. البوش هذه القطعة الصغيرة هي نقدر نرسموها باستخدام طبعا حتى نفس الفكرة باستخدام أمر ريفولف. مثلا نرسمها على الأمامي. نختار بارت ونرسم الشكل ذا. طبعا أول شيء نختار سنتر لاين. نختار لاين عادي نرسم الشكل. بعدين نبدأ نحدد الأبعاد. طبعا عندي 3 أقطار. أنا عندي الداخلية 22 وعندي 16 و22 و34. يكون 16 الأول 16 و22. هذه المسافة أيضا 22 والأخيرة 34. والمسافة طبعا مسافة الرأس 5 والجسم 12. المسافة دي 5 وباقي الشكل 12. قطعة صغيرة هي مسافة 12. ايه المسافة كلها كم هي 17. نصف الشكل 17 تقسيم 2. كي الشكل تمام. بعدها خلاص ندير ريفولف. هذه هي القطعة فقط. ندير ريفولف القطعة دي الشكل ده. نحفظ القطعة دي نسميها بوش. بعدها ننتقل للجزء السادس. نبدأ برسم البولت. رسم البولت كما موضح أمامكم. يعني الرأس قطرة 5 وهذا الشكل متاع الرأس بوضعيته. طبعا هو القطر خاص به. طبعا هتكون مسافة دي 16. المسافة دي كم 16. والشكل طبعا واضح يعني
سداسي. طبعا هو حنرسم على التوب بلين زي ما موضوعية الموضوع موضح، يعني حنرسم على التوب بلين ونبدأ برسم الشكل السداسي. نختار الشكل السداسي 6، نبدأ من المركز نخليه بهذه الوضعية يعني. نخلي الخط ده هوريزونتال. المسافة هتكون 16، المسافة هذه. بالنسبة للدائرة دي قطرها 12 طبعا الرأس، إما 12 طبعا نوعه، والطول كم 30. حنرسم الدائرة دي بالمرة. دائرة قطرها 12 قلنا، حنرسم بها طبعا دي عمود المسمار. بعدها هنديروا اكسترود. اكسترود طبعا لي حدد الكونتور طبعا. هذه فقط. نعكس الدايركشن. اوكي، هنخلي المسافة كلها، مسافة الرأس كم 5 ملي. هذا في اتجاه الأمام، وفي اتجاه الخلف حندير اكسترود للعمود من هنا، من هذا الجانب الآخر. نجيب الجانب ده، نفتح سكتش وحنرسم دائرة مماسية لغرض القطع الخارجي. ده قطع، هنختار قطع فليب سايد تو كت، يعني من خارج الخط هدايا، من خارج الخط هدايا، وبزاوية، بزاوية كم 60 درجة. نفتح سكتش الأول، نضغط عليه ضغطة عشان نفعل هو في أمر الاكسترود الآخر للعمود. هنختار المنطقة، طبعا هنحدد المنطقة دي فقط. المسافة تو من الخلف، المسافة هذه بس يعني 30. طول الرأس كم 30. وبعدها نشوف هل عندي شانفر في العمود. لا، ما عنديش شانفر، فهنا حنستخدم الكوزمتيك تريد، خدناها من قبل. نمشي الاوبشن، بعدين دوكيمنت بروبرتيز ديتيلينج، حنفعل شيدد كوزمتيك تريد. بعدين نمشي ل تولز او انسيرت، نمشي الانسيرت، بعدين نمشي الانيميشن، بعدين نختاروا الكوزمتيك تريد. حنحدد الحافة اللي نبدأ منها تريد. الايزو نحط له ستاندر ايزو ميكانيكال تريد الام 12 اب تو نكست، يعني بالكامل نبيه، يعني ما نبيش مسافة معينة. اوكي، هذا الشكل، هذا المسمار. أكملت رسم المسمار. لو نشوف الفيو متاعه هتلاحظ أنه بالشكل ده زي ما عندي هنا في التمرين. اوكي، هنحدد ماتيريال معين للقطعة، ليكن مثلا براس. أو برونز، مش مشكلة. اختار نحفظ هذا البولت. زي آخر قطعة عندي اللي هي النت. اختار بارت، بان وايت. بعدها حنرسم النت، مثلا نرسم حتى هو على التوب بلين زي ما رسمت المسمار، نرسم الصامولة. اختار شكل سداسي بنفس الوضعية اللي خاصة
مسمار، نخلي هذا هوريزونتال. بعدها المسافة حتكون 16. المسافة تكون 16 والقطر 8. اوكي، هو تقريبا فيه شانفر فيه قطع من الجهتين. اوكي، حندير الاكسترود مسافة كم؟ مسافة 5 ملي. حنخليه في الميد بلين لغرض تطبيق امر الميرور. معلش، ميد بلين حنخلي المسافة 5 ملي. بعدها اوكي. بعدها حنرسم مثلا من الجانب ده، حندير قطعة من الجانب ده، حناخد دائرة تكون مماسية بهذا الشكل. بعدها حنطبق أمر القطع، اكسترود كت، بلايند. بعدين فليب سايد تو كت، حنطبق الزاوية 60 درجة. طبعا مش حنقدر نكرر العملية دي مرة أخرى، حنطبق طول مباشرة أمر الميرور. نفعل الاكسترود كت مثلا، أو مثلا نمشي للميرور. نمشي للميرور مباشرة، نحدد الفيس اللي نبي ندير له ميرور، أو الجزء اللي نبي ندير له ميرور. نجي نمشي لي التوب بلين، هذا اللي في المنتصف. بعدين الجزئية اللي نبي ندير لها ميرور حندير اللي هو القطع هذا نبي ندير له ميرور. بعدها اوكي. بعدين حنطبق الاكسترود اللي هو الويزرد. طبعا ثقب ذكي، طبعا ندير ثقب بفلت، ثقب مع فلت، او ثقب مع تريد. معلش، ثقب مع تريد. هنختار ثقب يدي، ولكن حنضيف ليه التريد. الام طبعا كم؟ ام 12. تكون ام 12. ام 12. اوكي، نختار ام 12 تقريبا، ولا ام 12 ايه. بعدها ترو اول. طبعا نبي ثقب بالكامل ترو اول مع كوزمتيك، مع التريد، كوزمتيك تريد، يعني ثقب مع تريد معه. اوكي، بعدها نحدد الموقع. اضغط ضغطة على السطح، بعدها حدد البوزيشن الخاص بالتريد، نبو في المركز. ضغطة بعدها اوكي. توكي ثقب هو مع التريد، ولكن مش واضح عندي التريد الا لما نفعله من الاوبشن السيتنج. نعدل السيتنج ونعدل الاوبشن. نمشي للدوكيمنت بروبرتيز، نختار ديتيلينج، شيد كوزمتيك تريد. اوكي، بالشكل ده انهيت رسمة النت. نحدد ماتيريال معينة لها. اوكي، نشوف الفيو الاخير ليها حتى هي مرسومة في التوب بلين. اوكي، نحفظ القطعة دي نسميها نت. اوكي، هذا الجزء الاخير، رسم القطعة السابعة في المنظومة متاعي. بعدين نبدأ بالتجميع المنظومة دي كلها مع بعضها. نفتح assembly ونبدأ بالتجميع الآن. أول شيء نستدعي البيس أو القطعة، نستدعيها. هذه هي البيس، نقدر ندورها طبعا، نقدر نحركها. تو مبدئيا هي ثابتة، هي متحركش. مثلا نقدر ندير ميت بين الأوريجنز، حنخليها فلوت لو تقدر تحركها. بعدين ندير ميت بين الأوريجنز، هيك يتوافقون المستويات. لو تلاحظ الرايت بلين اوكي، الرايت بلين هذا
هتلاحظ ان كلها متوافقات المستويات. بعد لما تدير ميت مباشرة هي تثبت القطعة. نستدعو القطعة الأخرى الأكسيال سبورت. طبعا هنا عندي الرايت بلين وين جاي في المنتصف، ممتاز جدا، حيساعدنا في عمليات العكس يعني أو التكرارات. نبدأ في الأكسيال سبورت. القطعة لو تلاحظ أنا مش مناسبة، بإمكانك تدورها، مثلا ندورها حول واي أولا، بعدين حول زد بالشكل ده، لكن نبو الاتجاه بتاع الإضافة هذا الجزء الزايد هنخلوه للداخل، هنخلوه إيش للداخل، فنقدر نعكس بالإكس دايركشن. ماشي بالشكل هذا، أيوه بالشكل هذا نبوه احنا. فأنا حركت القطعة من قبل ما نثبتها، يعني هذه ميزة كويسة إنك أنت تحرك القطعة قبل ما توضعها على لوحة التجميع، وبعدين تقعد أنت تدور، هيك أسهل ليك يعني تقدر تتحكم فيها أولا. هنا حندير ميت ما بين الثقوب. أول شيء ندير كونسنتريك ميت. طبعا هذه للتأكيد، هذه خطوة زيادة يعني، هي عشان نتأكد إنك كونسنتريك يعني مش لثقب واحد فقط. طبعا القطعة لو تقدر تحركها ما زالت يعني، لكن هي مطابقة بالنسبة للثقوب فقط. حندير تطابق على الأسطح، السطح الداخلي مع السطح الخارجي بهذا الشكل. هذا الكوسنديانت ميت كملناه. بعدها تقدر أنت تطول على روحك وتسحب منها نسخة أخرى أو تستجلب قطعة أخرى وتوسعها نفس الشيء وتقعد تدير ميت، هيك تكتر خطوات. فأسهل شيء تدير، حاول تدير ميرور للأكسيال سبورت. حنختار البلين اللي بدير حول ميرور اللي هو الرايت بلين. مثلا الرايت بلين القطعة مثلا مش مشكلة، الرايت بلين هذا والكومبوننت، هذه الكومبوننت اللي بندير لها ميرور وتشوفها من الطرف الآخر، تقدر تشوفها تدير لها فيو. هذه الأكسيال سبورت قطعة تيش ميرور. بعدها مباشرة نبدو نستدعو القطعة الأخرى. حنستدعو البوش. اوكي نستدعو البوش اللي هي القطعة اللي هي حتثبت في الأكسل سبورت، واللي حتدعم يعني تشتغل كأنها محور تدويري يعني للعجلة. بوش اوكي بهذا الاتجاه، اوكي مناسب، اتجاه مناسب. نوضع القطعة، بعدين حندير ميت. طبعا هذا شنو اكسيال معلش كونسنتريك ميت، يعني الطابقات في المحاور بإمكانك تحركها القطعة يعني. حنديروا تطابق القطعة السطح الداخلي هذا مع السطح الخارجي هذا، اوكي بالشكل هذا. بعدها حنديروا تكرار، حندير له ميرور القطعة دي، نمشوا لي ميرور كومبوننت، نحدد المستوى الرايت بلين والقطعة اللي هي البوش. شوف الريفيو متاعها نفس الشيء، اوكي. هذه القطعة الثالثة ثبتناها. بعدها نمشي نستدعي القطعة الرابعة، نستدعي الأكسيال العمود. العمود أنا حنوضعه في المنتصف، أول شيء حندير ميت كونسنتريك ميت. القطعة تقدر تتحركها طبعا. بعدها حنديروا ميت في المنتصف. هو تقريبا الفكرة أنا حتى هي المسافة ما هيش متساوية، حنجرب يعني نشوف هل مسافات متساوية ولا لا. نشوف القطعة، نعم مسافات هيك متساوية، أوكي هيك تمام.
بعدها حنوضع الويل في المنتصف، تمثال الويل، وبعدها حنستجلب المسمار والصامولة. هيك مسافات صحيحة زي ما بالضبط يعني مسافات. بعدها نستدعي الويل حندير كونسنتريك ميت أولا، هذا كونسنتريك ميت. أوكي، بعدين تقدر تحركها أنت القطعة هذه. فهنا أفضل شيء عشان نقدر إحنا ندعوها في المنتصف، اوكي، حندير تطابق بين السطح هذا والسطح الداخلي هذا. أعتقد هيك تمام، أعتقد اوكي مسافات مناسبة هيك ممتازة. اوكي صح. اوكي تمام. ما نستحقناش نستخدم ال Advanced Mate. هذه العجلة تمام. بعدها نستدعي المسمار، بولت، حندير تطابق بين المسمار والثقب، كونسنتريك ميت، وبعدها حنديره تطابق بين السطح الداخلي وسطح هذا، كوسندينت ميت. اوكي، بعدها نستجلب القطعة الأخرى الأخيرة اللي هي النت. ندير كوسنتريك ميت، بعدين تقدر تحرك القطعة الأعلى والأسفل، بعدين نديره كوسندينت ميت. القطعة قاعدة تدور تتحرك، نقدر نثبتها وخلينا على نفس الاتجاه. ندير مثلا ميت بين السطحين هذين حتى تقعد انت بتاعت نفس الاتجاه، نزوز مع بعضها كيف بهذا الشكل. بعدها مش حنقعد ندير في جلب القطعة مرة أخرى وميت واجد، فمباشرة linear pattern. الاتجاه الأول مثلا نفترض هذا الاتجاه الأول direction 1، قطعة 2 المسافة حتكون كم قلنا عليها بدري 58. بعدين direction 2 نفعلوه، هذا direction 2 قطعة 2 المسافة حتكون 112. بعدين نحددوا الجزئين اللي بنديروا لهن باتن، linear pattern، مسمار والصامولة بالضبط. اوكي، هذه تم توزيعها على الثقوب. شوفوا الشكل النهائي، الشكل النهائي. طبعا هنا العجلة تتحرك، العجلة دي تتحرك يعني في أجزاء ثابتة عندي في المنظومة وأجزاء متحركة. بهذا القدر وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.